السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المستمعون الكرام، الإخوة والأخوات. إن شهر رمضان شهر مبارك فضيل، أنزل فيه القرآن الحكيم، ومن الله سبحانه وتعالى على الأمة الإسلامية بفتح أبواب كل الخير عليها وإغلاق كل أبواب الشر عليها بهذا الشهر المبارك الذي فتحت أبواب الجنة وأغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، وفرض الله فيه فريضة عظيمة جليلة سامية عالية مؤثرة على طبيعة الإنسان وكافية لتهذيب المرء وإصلاح أخلاقه وميوله وسلوكه. إنها فريضة الصيام. أخبر الله سبحانه وتعالى عن هذه الفريضة، حكمتها ومشروعيتها وتخفيف أمرها على الأمة الإسلامية بذكر تاريخها. يقول جل ذكره: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. أيام يسيرة، أيام معدودة قليلة، من أحصاها وأحيا لياليها وصام نهارها فإنه سعد كل السعادة ونال كل الخير وأحرز كل الفضيلة وجمع عنده كل مثوبة الخير عند الله. إن الصوم هو الإمساك عن الطعام والشراب والرفث إلى المرأة اصطلاحا فقهيا، لكن نود بهذه العجالة أن نسلط بعض الضوء على رسالة الصوم وحكمة الصوم ومدى تأثيره على الإنسان المؤمن في ميوله، في أفكاره، في أخلاقه، في طبيعته وغريزته. اعلموا أيها الإخوة إن الصوم تربية ربانية، إن الصوم جنة إلهية، إن الصوم حماية ووقاية ربانية من كل آثار شيطانية ومن كل سهام طاغوتية. إن الإنسان يقي نفسه وطبعه من أسهم الشيطان ومن سهامات إبليس التي تسدد إليه كل يوم وليلة. إن الطبيعة الإنسانية مفطورة على خصلتين: خصلة الملكية وخصلة البهيمية. الإنسان مفطور عليهما، مائل إليهما، جامع بينهما. الإنسان يجد في نفسه رغبات ملكية وهمسات نورانية ونداءات ربانية، كما أن الإنسان يجمع في طياته رغبة إلى الشهوات ويتأثر بمغريات الشهوة ومفاسد التخمة، لأن الإنسان مجبول على كليهما.
إن الدين يحمي الإنسان من التوغل في الشهوات والانغماس في حطام الدنيا حتى يفنى الإنسان دينه وخلقه. إن هذا الدين دين الإسلام الحنيف يفتح على الإنسان أبواب السعادة الفكرية، أبواب الروحانية القلبية الباطنية الصافية. إن هذا الدين يمنح الإنسان فكرة ربانية صافية، وقلبا سليما نقيا، وروحا زكية سليمة جليلة. إن الصوم له رسالة، إن الصوم له تربية، إن الصوم به تزكية. لا بد من التنبه لها، ولا بد من الاعتناء والاهتمام بجانبها، ولا بد لكل مؤمن صائم أن لا ينسى هذه الرسالة إبان شهر رمضان حتى يمضي عليه هذا الشهر المبارك وهو طاهر نقي صاف بريء من كل شوائب الشرك والذنوب والمعاصي، ويكون عند الله سبحانه وتعالى مقبولا مقربا إليه. إن رسالة الصوم ترك الشهوات وترك الرغبات الدنيوية الدنية، والارتفاع عن مغريات الحياة، والتنكب عن مفاسد التخمة والنهامة. إن الصوم يحرض الإنسان على ترك المألوفات لربه جل وعلا. يريد الصوم من الإنسان أن يكون فانيا متفانيا في الله، ناسيا بطنه ومعدته، يتحمل مشاق الجوع والعطش والتعب لربه جل وعلا، لتسمو روحه ولتتزكى طبيعته ولتتهذب غريزته ولتعلو روحه إلى السماوات. وقد أشار حجة الإسلام الإمام الغزالي رحمه الله تعالى إلى حكمة عظيمة للصوم، وهو يقول إن المقصود من الصوم التخلق بخلق من أخلاق الله تعالى، وهو الصمدية، والاقتداء بالملائكة في الكف عن الشهوات. إن هذه الحكمة حكمة عظيمة وهدف عظيم جليل من الصوم. إن الإنسان إذا كان صائما فإنه يستغني عن كل شيء، ويستغني عن كل لوثة بشرية بهيمية، ويكون مقبلا متوجها منيبا إلى الله سبحانه وتعالى، عزوفا عن كل لذة دنيوية ظاهرة ممتعة من الأكل والشرب وإشباع الغريزة الحيوانية. الإنسان يكون بعيدا عن كل شهوة جنسية، ويكون مقبلا إلى الله سبحانه وتعالى، فليس له إلا لذة المناجاة، لذة الإقبال إلى الله سبحانه وتعالى، فليس له إلا الاستلذاذ
بلذة ومتعة العبادة لله سبحانه وتعالى، يجد الأنس في الصلاة، يجد القرب إلى الله سبحانه وتعالى بالتلاوة والذكر. فإن الإنسان يروض نفسه ويهذب أخلاقه وينمي ملكيته حتى يكون منسجما مع الملأ الأعلى، حتى يكون منسجما مع الملأ الأعلى ومقربا إلى الله سبحانه وتعالى جل وعلا. هذه الحكمة لابد من إثارتها وإحرازها عند الصوم. إن الصوم الإسلامي هو الإمساك المطلق عن هذه اللذائذ الدنيوية والمثيرات للشهوة الإنسانية واللوازم للبشرية البهيمية، فالابتعاد عنها وتركها تركا باتا يخلق في طبيعة الإنسان إقبالا إلى الملكية، ترفعا عن البهيمية، سموا إلى السماوات العلى، نظرا في ملكوت الله في السماوات والأرض. الإنسان ينكشف عنه الغبار ويتجلى له نور الله، فيرى ببصيرته الإيمانية الله سبحانه وتعالى، فيعبد الله كأنه يراه، ويقترب إلى الله كأنه أنيسه الوحيد في وحشة الحياة الدنيوية. إن المؤمن إذا كان ينظر إلى هذه الرسالة للصوم فيرتب نظام هذا الشهر نظاما ليس رتيبا، ليس عاديا، بل نظاما فيه زوائد العبادات، ومع العبادات الإنابات والتوجه إلى الله سبحانه وتعالى بكل قلب وقالب، ويكون منيبا إلى الله مناجيا مع ربه، متكلما معه في سجوده، يعرض عليه كل مشكلاته وحوائجه. إذا كان المؤمن يقضي هذا الشهر بهذه الكيفية فإنه مؤمن صادق، وإنه ينمي إيمانه ويزكي روحه ويهذب أخلاقه ويسدد ميوله وطبيعته. لا بد من أخذ هذا الجانب من الصوم من الحكمة والعظة والعبرة لهذه الفريضة المهمة، حتى نكون آخذين بزمام الأمر وناجين مفلحين بكل معنى الكلمة. اللهم اجعلنا من الصائمين القائمين القانتين الساجدين الحامدين الذاكرين بكرة وأصيلا مع القلب والقالب والروح والنفس، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.